بعد مرور عامين على ظهور جائحة كورونا التي غيرت من أنماط الحياة، كيف تبدو التوجهات الاستثمارية وما القطاعات التي ستحظى باهتمام أكثر، خاصة مع تسارع أداء القطاعات المرتبطة بالتكنولوجيا وعلى رأسها التجارة الإلكترونية إلى جانب الأصول التقليدية الأخرى؟ للمزيد ينضم إلينا مباشرة من المنامة عبد المحسن العمران، المؤسس والمدير التنفيذي بذا فاميلي أوفيس. عبد المحسن، أهلا وسهلا بك. تقرير سنوي حول الشركات العائلية لسيتي جروب أظهر أنه 23% منها لديها أصول مشفرة في محافظها، وأيضا عندها اهتمام كبير أكيد بالأعمال الفنية وكذلك بالNFTs اللي هي بتجمع بين الأصول المشفرة والأعمال الفنية. هل هذه برأيك الأنماط أيضا نراها بالفاميلي أوفيسز بالمنطقة؟ مرحبا بك والمشاهدين. تعودنا عندما تكون الأسواق في طفرة مثل الطفرة التي نشهدها في آخر 5 سنوات، يكون هناك رغبة للمستثمرين في أخذ مخاطر أعلى. شاهدنا في السابق الاتجاه إلى اللوحات الفنية واجتناء سيارات قديمة وخلاف ذلك. هذه الأشياء تأتي مع الطفرة، وهذه علامات بأن هناك طفرة في الأسواق. لا أعتقد أن الشركات العائلية في منطقتنا تتجه بنفس الأسلوب اللي يتجه فيه بعض العوائل في الخارج. هذه مغامرات تكون مخاطرها أعلى بكثير مما اعتادت عليه الشركات العائلية في المنطقة. يعني أنتم مش حاملين كريبتو؟ لا نستثمر في الكريبتو. مهمتنا هي كيفية المحافظة على الثروة وليس تحقيق الثروة. دائما المحافظة على الثروة مسؤولية على عاتقنا، وليس من السهل المحافظة على الثروة. هناك من يغامر لتحقيق ثروة، هذا عمل يخصهم ولا يخص شركة الفاميلي أوفيس. ولكن هذا الأمر يعني كان ربما سهل في العام الماضي، لأنه رأينا ارتفاعات في الأسواق إلى مستويات قياسية، ولكن التحدي الأكبر هو سوف يكون في المرحلة المقبلة. برأيك بالتالي كيف يجب أن توزع المحفظة؟ ما هي الاستراتيجية الآن للاستثمار مع الارتفاع في التقييمات اللي بنشوفه خاصة بأسواق الأسهم؟ زي ما ذكرتي، هناك ارتفاع في أسواق الأسهم. يجب على المستثمر أخذ جزء من هذه الاستثمارات وتحويلها إلى نقد، ومن ثم وضع سياسة استثمارية في استثمارات بديلة مثل العقار والشركات الخاصة وأصول الدين، تمكنه من المحافظة وتقليل التذبذب في محفظته الاستثمارية فيما لو حصل تصحيح في الفترة القادمة. وأنت برأيك شو الوزن اللي لازم يكون اليوم بالأسهم؟ أعتقد أن في السابق اعتاد المستثمرين أن يكون لديهم سندات وأسهم تحقق لهم 7 إلى 10% سنوي. لو نظرنا إلى سوق السندات اليوم جدا مرتفع في ظل وجود الفوائد على مستوى متدني جدا. ولو نظرنا لسوق الأسهم لوجدنا أن مكررات الربح في مؤشر ال S&P 500 يناهز 27%. هذه مؤشرات تبين أنه الاستثمارات البديلة هي الحل الوحيد أو الملجأ الوحيد لكثير من هؤلاء المستثمرين. وأنت من ضمن الاستثمارات اللي بتنظر إلى بالطبع العقار، بأي أسواق أستاذ عبد المحسن برأيك هلأ حاليا في فرص؟ طبعا العقار عبارة عن قطاعات مختلفة. هل هي إنشاء عقارات أو شراء عقارات؟ هل هي مكاتب؟ هل هي منازل؟ فعلى سبيل المثال المكاتب تعاني نظرا لجائحة كورونا والتغير في أسلوب المكاتب والعمل عن بعد. لم يتبين حتى الآن ما هو مستقبل المكاتب في ظل الأسلوب الجديد في العمل بعد جائحة كورونا. نعتقد أن هناك أسواق مثل أسواق الصين فيها فرصة كبيرة. الجميع يسمع عن ما حصل في الصين في بعض الشركات التطوير، لكن هناك بالفعل شركات قوية لديها تبني مباني اليوم تناهز المباني الموجودة في نيويورك وفي بريطانيا،
وتؤجر من قبل أكبر الشركات. هناك فرصة جدا كبيرة في آسيا، حتى في الفلبين لدينا استثمارات في الفلبين، في الصين، في هونغ كونغ. كل هذه الاستثمارات في العقار وواعدة. عقار تجاري؟ ونتوقع عقار تجاري أغلبه، ويكون يا أما مكاتب أو محلات. شكرا لك عبد المحسن العمران، المؤسس والمدير التنفيذي ب The Family Office. شكرا جزيلا لك.